كيطارة، كمال كيطارة دخل محتوى واحد وقعد فيه، عطاته ولا يبغوها الناس. خاطر انسان باشوش، انسان ولد فاميليا عاقل، لا راه يخسر ديك الخسارة تجي نهار وين تروح له. déjà بدا يعرف، راه جديد وبدا يعرف الرجال، ودوك يولي قادر الرجال ويحترم الرجال ويحترم ليه تحترمه. هما راهم عارفين، مادام راهم طالعين معاه في live عارفين باللي هو انسان يخسر، هما راهم باغيين على رواحهم. ما ترجعوش اللوم فيه. جيب لي هادوك اللي عندهم 40 عام و50 عام هنا حياتهم في التيك توك، هما يرخصوهم من النساء، وهما problème فيهم يضحكوا النساء على الرجال، هو كمان يقادر الرجال. جيب لي هادوك اللي كاع العام وهما يهضروا في اعراض الناس وقصف المحصنات، ويضلوا يشاهدوا في الناس في الباطل. نتوما ما خليتوش الراجل ثاني تالبتو، نتوما كاع عندهم محتوى شباب تروح تكلاشي normal، ويوليك قلبك ياكل فيك، تبغي الشيعة كاتلاتك، تبغي تطلع مع واحد راسك تشبط فيه تهوده وتطلع انت شمعتها ما تخليهاش شاعله، دائما تسفو، دائما تسف عليها، تبغي تطفيها لها في وسط الطريق، خاطر الشخصية ما راش عندهم، المحتوى ما راش عندهم، ما عندهمش شي يهضروا، كاع يهضروا باش يهضروا، خاطر كاين رجال تاع هضره وكاين هضره تاع رجال، راني نهضر لك فيهم. كاينين واحدين عهر اكثر منا 90% الوفات راهم في التيك توك. ماشي خلي هذوك نروح انا، هذا غوريا عنده 24 عام داخل جديد، normalement على الاقل كاينين واحدين داروا les vidéos شابين نصحوه بهم. دوك يا وتكاكا ويدخل هذا ال application مادام الناس تبغيه ما تخلاش عليه. خاطر هذا المحبة تاع ربي، ربي يديرها ماشي العباد. خاطر كون جيتو نتوما ديروا المحبة تكرهوا كاع الشعب، تكرهونا وتزيدوا تكرهوا الشعب فينا. ربي يهديكم، لها روحك لها روحك، وانت تاني لها روحك، خطيكم من هاد النميمة تاعكم وليتو تجبدوا له حتى في امه، وليتو تجبدوا له في هاد الصوالح اعراض الناس. هذا راس خير عنده 24 عام، ما راس ما طاح عايش لك حياتك، راه عايش حياته هادي راه هادي. اللي راهم قابضين الميكرو يبقبقوا، اللي راهم قابضين هاد الشكيل، ولا اللي راهم ربي خالقهم رجال ورجعوا نساء، اللي لاعبينها رجال هما كاع الصفة تاعهم كاع تاع نساء. اكلاشونا هادو، ما هذاك انا ندعي له بالهداية، ربي يهديه، خاطر هذاك راه يخسر. هضروا لنا على هادو مخسرين، لا مخسر المجتمع، وخسروا لنا الدنيا وكرهونا كاع هاد البلاد كرهوها.